كتبدل الناس، كتبدل الأماكن، ولكن الألم كيبقى هو هو. كتلقى راسك كل مرة في وسط علاقة كتستنزفك، كتوجعك، وكترجعك لنقطة الصفر، وكتسول راسك علاش ديما كنعيش نفس السيناريو. في هذا الفيديو غادي نقربك من الجواب من منظور neuropsychologie، كيفاش الدماغ كيبرمج هذا النمط. ملي كنتي صغير، دماغك بدا كيتعلم شنو هو الحب، شنو هو الامان، شنو هو القرب. مثلا الا كنتي عايش في وسط برود، اهمال او عنف، الدماغ كيبرمج هادشي كنموذج عاطفي طبيعي. مناطق في الدماغ بحال l'amygdale و l'insula كتحفظ هاد التجارب وكترجعها مألوفة حتى ولو كانت مؤلمة. الدماغ كيبغي المعروف ماشي الصحيح، وداكشي علاش كتجبد الناس اللي كيعاملوك بنفس الطريقة اللي عشتيها وانت صغير، لان المخ ديالك كيتعرف على داك النمط وكيبدا يرتاح فيه. من وجهة علم النفس، شنو اللي كيتغرس فينا؟ ملي كتربى في وسط فيه قلة الاهتمام وبزاف ديال الانتقادات، كتولي تامن انك ما كتستاهلش شي حاجة زوينه، وكتكبر وانت كتجري باش ترضي الناس حتى على حساب راسك. وهنا كيبان الادمان العاطفي اللي فيه كتخاف تبقى بوحدك وكتفضل علاقة مؤذية على لا علاقه. العقل الباطن كيقول الا قبلوني غادي نكون مهم حتى ولو كان يتألم قلبي. كيفاش تعرف راسك انك في هذا النمط؟ كتحس براسك دائما الطرف اللي كيعطي اكثر، كتلقى راسك كتعتذر حتى من الالم ديالك، كتعيش الشك والخوف والقلق، ولكن كتحاول تبان ديما بخير وكتقول غادي يتبدل، خاصني غير نصبر، يمكن العيب فيا. ولكن الحقيقة العيب ماشي فيك، العيب في النمط اللي تعلمتيه وباقي ما تحررتيش منه. كيفاش نعاونو دماغنا باش يخرجنا من هاد الحلقة؟ اول حاجة الوعي. لاحظ شكون الناس اللي كيدخلوا حياتك، واش فيهم نمط متشابه، واش كتعيش نفس السيناريو. كتب هادشي في ورقة وواجه الحقيقة. ثاني حاجة، خدم على راسك، بني قيمة ذاتية مستقلة على الرأي ديال الناس. تعلم تقول لا بلا ذنب. درب دماغك يرتاح في العلاقات الهادئة ماشي الدراما. ثالث حاجة، دير تمارين عملية، التنفس العميق ملي تحس بالقلق، تمارين المرآة كل صباح قول لراسك كلمات تقدير، جلسات مع أخصائي نفسي اللي كتطبق فيها العلاج المعرفي السلوكي. خلاصة، ماشي حظك اللي خايب، غير هو دماغك اللي مبرمج على الآلام. انت تستاهل تعيد برمجته على الحب الحقيقي، الحب اللي فيه الاحترام، الراحة والاطمئنان. واش سبق لك عشتي علاقة فيها نفس هذا النمط؟ اكتب لي في تعاليق وخلي صوتك يتسمع. حنا هنا باش نلقاو حل لمشاكلك.